Hunters in Lebanon Club. شوفوا يا شباب، شوفوا هالإصابة مع أحلاها. يعني لسه بعد ما خلصنا السبعة شيء أحلى. وهذا الثاني لعيونكم كمان، شفتوه؟ منيب بس مش كتير يعني. هذا الثاني. هيكو لساته عم يبلع. هذا لعيون الشباب الطيب. بعده عين. روح يا حبيبي روح. شوف.